هنتكلم ان اللي بيدور في البلد وبيحصل ده عشان يتوهونا عن الانتخابات اللي داخله البلد، اللي داخلين في مرحله خطر. الانتخابات مجلس الشعب والمحليات. مجلس الشعب اللي جاي المفروض هيحط الدستور اللي البلد هتمشي عليه بعد كده. فمين اللي يخش مجلس الشعب ومين اللي يخش المحليات؟ صلي على حضرة النبي عليه السلام. انت تعرف اللي هيخش مين واللي هيطلع مين؟ لا، احنا اللي هنختار. الله اعلم. احنا لينا اللي ايه؟ الصالح لينا والكويس. الصالح والامير وابن الناس الامر. جميل. احنا نمشي ورا منه ونخدمه بعينينا، محيط هو بيعزنا احنا هنعزه. تمام. انت هتختاره ازاي؟ ما نختار ازاي ما تعرف نعرف؟ ازاي ان هو صالح؟ ما هعرفه بعدين بقى. وانا هعرف انت دلوقتي اول مره تقف قدامي انا اعرفك؟ لا. وهتحاسبه ازاي بقى لو طلع مش على انا مزاجك؟ صالح مثلا وما نفذش أسألني. البرنامج، ما نفذش نص البرنامج بتاعه، انت هتعمل ايه في ساعتها؟ وهيكون هو ساعتها نائب. ما انا هعرفه بقى قبل ما يطلع نائب وبقى يطلع بلاي حاجه، مش لازم مش اعرفه هيرشحه ده مين تاني. هو. انا هقول لك حاجه. قول. احنا لما بنكون عايزين نجيب مروحه بنبقى محددين ان احنا عايزين ايه؟ مروحه عشان لو باظت اوديها لحد يصلح مراوح. ماشي. يبقى انا لازم اعرف دوره اساسا ايه، على هذا الاساس اختاره. ماشي صح مبدأ، كده؟ عايزين نعرف من دوره مبدأ. ايه بقى؟ عضو مجلس الشعب. طيب ايه ماشي. الدور بتاعه؟ صلى على رسول عليه الله. السلام. انا دلوقتي اعرف اللي هيخش. انا مش عارف. ما في ناس هتشال وناس موجوده وعندنا. انا يهمني الدور. وظيفته هيعمل ايه؟ انت راجل دلوقتي أنا وأنت انا بنكلم واحد ولا نكلم انا اتنين. معاك. انا وانت نازلين قصاد بعض في الانتخابات. اه انا كسبت انت كسبت، مش دي القضيه، لكن أيوة. هيبقى في عضو مجلس الشعب. صح. دوره المفروض يكون ايه؟ سواء انا او انت لازم نعمله. دور الدكتور ايه؟ يعالج. دور طبعا. المهندس يعمل مباني. صح. دور النجار يشتغل في يشتغل في الخشب بما يرضي الله. عضو مجلس الشعب دوره ايه؟ يوزع لحمه؟ لا. يوزع زيت؟ لا. مجلس الشعب يبقى راجل مسؤول عن المنطقه. مسؤول عن المنطقه. المنطقه دي عاوزه ايه ولوازمها ايه وحاجتها ايه، محتاجه مدرسه، محتاجه مثلا مستشفى، محتاجه مثلا سوق، محتاجه اي حاجه، يتجه للناس الموجوده في المنطقه بتاعته. طب ودور عضو المجلس المحلي ايه بقى؟ يجلس المجلس المحلي مساعد ليه، بيشوف عيوب المنطقه ايه، مكمل ليه، ده بيكمل لده. طيب احنا المجلس المحلي بيشوف اراء الناس اللي هي بسيطه جدا، ده في الحي قاعد على طول ساكت وعارف مجاله ايه، بيعمل حاجات معينه للمنطقه محتاجه ايه، محتاجه مثلا خدمات شعبيه، محتاجه خدمات زي الصرف والحاجات دي، والعطل في البلد مثلا حاصل زي الفل، اسفلت مثلا، رصيف مثلا، زي الفل، ترويق، كلام سليم. بس احنا هنضيف لك حاجه. مجلس الشعب مكمل للكورس. اتفضل. تمام، انا هنضيف لك معلومه صغيره قوي. اتفضل. هل انت بتقول ده صح؟ طبعا. ودور عضو مجلس الشعب ياخد باله من منطقته، ودور نعم. عضو مجلس محلي يقدم خدمات. خدم خدمات طبعا. وعضو مجلس محلي لازم يراقب على تقديم ما الخدمات. هو لازم، ما هو بيكمل له. بس عضو مجلس الشعب نعم. له دور مهم جدا. مهم بالبرلمان اللي على هو ايه الكرسي، بقى؟ بيوصل الراي العام. لا. وبيوصل لا، للحكومه لا، نفسها. انا هقول لك اهو، اتفضل. دوره انه يعمل يشرع قوانين البلد بتمشي عليها. اللي بيشرعها مجلس الشعب. فلو عضو مجلس الشعب ده مش فاهم القانون هيطلع بايظ. لازم عاوزين صح كده؟ متعلم بأول دور عضو مجلس الشعب ان دوره بيشرع قوانين الدوله بتمشي عليها. نعم. بيشترك في التشريع. اول دور. ايوه طبعا. تاني دور بقى أيوة. بيراقب شغل الحكومه. ما الحكومه بتشتغل ازاي؟ أيوة. وزير الصحه دوت أيوة. عندك اهمال في المستشفى اللي في الشرابيه. أيوة. لازم يتصلح. صح. صلى على النبي. استجواب وطلب صلى على احاطه. رسول الله. اول هم مجلس الشعب، ولا عشان انا نحبه وانت تحبه، ولا بكيلو لحمه ولا بزبده ولا بسمنه ولا باي حاجه خلقها ربنا. ده الراجل المحترم ما يطلعش ودب عشان ايه؟ يندح بالعافيه. احنا عايزين الصح نمشي فيه. تمام. هذا اللي انا بحبه كده على طول دغري. انا راجل دغري واحب الدغري. وانا هنا الشيخ السوق. تمام. حلو الكلام. يعني احنا في ضيافه شيخ السوق النهارده. ايوه احنا عنينا ليك والله. والله العظيم احنا عنينا ليك. عايزينك على المبدأ ده على طول. شايف مثلا نائب نازل هنا يقول الكلمتين دول. ايوه لازم. انا هرد على ابوه مش هرد عليه هو. احنا عاوزين الصح. احنا بنحب الناس الحلوه. هو ده. والراجل الكويس نمشي معاه. والراجل اللي يقوم بينا ويقوم بمهماته من غير رشاوي من غير اي حاجه، ده الراجل المحبوب. الحب مش بالمال ولا بالفلوس. الحب كده مني ليك، انا حبيت الراجل ده يبقى همشي معاه للاخر. الراجل ده طالع مثلا مش مظبوط معانا يبقى مش مظبوط، نغيره ونشوف غيره. بس انت راجل دلوقتي كظابط مباحث، راجل ماشي وشايف شغلك صح وما تظلمش وماشي بما يرضي الله. حد يزعل منك؟ احنا يا شيخ لكن ما يكون مثلا نعم بعد اذن حضرتك احنا ضد الرشاوي. احنا عايزين نسترد كرامتنا. طبعا. واخد بالك؟ وعايزين نمحي، يعني احنا اتظلمنا كتير، عايزينش ظلم.
صح. احنا عايزين اهم حاجه الكرامه بتاعتنا زي الفل. أيوة. احنا بس هدفنا ان احنا نوصل للناس دور عضو مجلس محلي، دوره ايه عشان الناس تحاسبوا عليه، ودور عضو مجلس الشعب عشان الناس تحاسبوا عليه. بس بالظبط. كده. هو ده الهدف الاساسي. بس اللي احنا عايزينه. بس وما وما شاء الله على ظلم الشعبية. وكفايه محسوبيه. طب قولوا لي بقى النهارده طلعتوا بايه بعد اللفه دي؟ بصراحة النهارده الناس صدمتني صدمة كبيرة جدا. في ناس على قد ما هي بسيطة وعلى قد ما هي يعني من بعيد يتهيألك انه مش فاهم حاجة، على قد ما عندهم وعي سياسي كويس جدا. زي الولد ابو إزاي. شوالين ده اللي كان في الاول. اول ولد على الكوبري ده بصراحة كان خطير يعني. عمار يا مصر. وفي مصر نفس لا الوقت الحمد لله العكس، تلاقي واحد في ببدلة وعي. زي اللي عند القهوه ده المحامي ده بيقول لك مش- العكس خالص. والله بص، هو مما لا شك فيه ان من بعد الثوره في نسبه وعي ثقافي ابتدت كتيره تحصل. يعني الناس ابتدت تهتم، ابتدت تسال. يعني في الاول كان الموضوع ده ايه، الصندوق المغلق، ما حدش بيحاول يجي جنبيه. النهارده مع زياده الوعي ابتدى الموضوع ده يبقى لا، ما خلاص ما فيش حاجه اسمها عيب، وما فيش حاجه اسمها لا ده ممنوع. خلاص كل النهارده بيقتحم الصندوق وبيدخل يشوف ايه طب الموضوع. مش معنى يعني ايه اللي خلاكم تبتدوا بموضوع المجالس المحليه ومجلس الشعب؟ وانا عايله يعني في كل الاحداث اللي تمت الفتره اللي فاتت كان لازم تشغل بال الناس عن الانتخابات. هي اهم مرحله لمصر في المرحله دي، في صناعه دستور حقيقي، في صناعه رئيس حقيقي، في صناعه مجلس شعب حقيقي، في صناعه قانون حقيقي. فلازم الناس تعي تماما ازاي هي هتختار الناس اللي تمثلها. وعايز اقول ان اتباع النظام اللي فات والحزب الوطني الفاسد كان ليهم دور كبير قوي في تغييب الوعي عند الناس. بس الحمد لله احنا فعلا النهارده صدمنا بمدى الوعي اللي عند الناس. احنا كنا متخيلين ان عمار يا الموقف كان مصر. اصعب، لقينا فعلا الناس عندها وعي يمكن اكتر كمان مما كنا متوقعين. ففعلا زي ما قال حسن كده عمار. طب والموضوع الجاي هيبقى ايه بقى؟ او يمكن الموضوع الجاي ولا هتكملوا على نفس على تنشروا نفس الفكره دي اكتر؟ احنا يمكن هنركز على دي شويه، هناخد اكتر من منطقه ثانيه. يمكن النهارده خرجنا كان من السوق مكان ما قائد كنا الشرقيه في محمد الأول. فاكر خلفاوي الحتة دي؟ كنا هم الشرقيه يعني. هو كان في اختيارنا قهوة هناك يعني اسمها منطقة ليلى الشرابية هنا الشربية، كان بناء على التصويت. ان انا كنت شايف هنا في المنطقة يعني مهزلة كانت بتحصل في قناة مجلس الشعب، ايهاب العمدة وصفوت وياسر صلاح، واحد اسمه ايمن صلاح جزء جديد كده. ايه نوع المهزله بقى؟ أيمن توزيع محمد. فلوس يعني ولا من توزيع فلوس وسكر وزيت وحاجات غريبة كده كانت بتحصل. انا واحد من الناس عمري ما رحت انتخبت. انا كنت شايف مهزلة. وبعدين كانوا مؤاخذة في الكلمة ليهم حاشية كبيرة قوي. مثلا ايهاب دوت مثلا قبل الانتخابات بتاعته يجيب لك الحاشيه، انت خد 10000 انت 10000، انت انزل في عزبه، انت انزل في عزبه الورد، انت انزل في قنايسه، انت انزل في ارض الشركه، وزع الفلوس، اشتري ده واشتري ده واشتري ده. وغير اللي يعني اللي بيشتري صوته دوت ما بقاش فاهم. وانا في فاحنا حاجه بقى دورنا مهمه ان لاحظتها. احنا كفاهمين نفهم اللي مش فاهم. في حاجه عايزك تفهموها لهم برضو، يعني حاجه لاحظتها مهمه، انه هم في كتير منهم بيضعفوا قدام الفلوس وقدام الاكل والكلام ده، بس ما بيبقوش عارفين ان انت صوتك ده حاجه سريه مستحيل حد يعرفها. بيفتكروا ان هو ممكن يروح وراه اللي اداله فلوس ده هيروح وراه ويشوفوا كتب فعلا صوته ولا لا. فعايزين نفهمهم ان انت ثواني دي ممكن بتحصل. حتى لو لا عايز لا ما يقدرش أدرسها. يعرف. لا بتحصل سرية. انا اقول لك انا إزاي اقول لك بيعرف؟ كانوا اقول لك اللي كانوا بيعملوا كانت ال 100 جنيه بتتقطع. اه اقسم لك بالله كانوا بيقطعوا ال 100 جنيه، ياخد نصها ويخش معاه واحد مراقب على الصندوق جوه اللجنه، وهضيف لك مدارس باللجان اللي هنا جوه اللجنه، يضيفها وياخد الموبايل يقول له صور، يديله الموبايل يصور اللي انت عملته. يصور يخرج ياخد نص ال 100 جنيه تاني ويلزقه له. بس ده امر مبروك طبيعي. عليه خدت ال 100 جنيه. بس ده امر طبيعي يا سيف، لان كانت الشرطه والحكومه والحزب كانوا بيدعموا ده داخل كانوا هم اللجان. بيدعموهم كده. يمكن المره الوحيده اللي حاولنا نقول ربما يكون هناك امل لما بدا القضاء يشرف عليها، ويمكن 2005 كان فيها جزء من الاخوان خدت مقاعد، قلنا ربما يتنازل الحزب الوطني عن دوت ويكون في نزاهه بشكل حقيقي. لكن ده طبعا ما حصلش. حتى كمان المرشحين بتوع الاخوان كانوا بيقوموا بدور يمكن يكاد يكون مشابه لده، لان احنا شفناه في شبرا وفي رود الفرج وفي الشرابيه هم الإخوان وفي الزاويه مناطق كتير. كانوا بيشتروا الاصوات بطريقه تانية بقى، عن طريق الدين وعن طريق اللعب على الدين والسكر والزيت، ويخشوا لك يقول لك احنا عاملين النهارده جمعيه خيريه والكشف ببلاش وما اعرفش ايه، يعني شغل فاضي. كانوا بيجيبوك بطريقه تانية، مش اللي هو بيرشيك، لا اللي هو يعني ايه، زي بيكسر عينك، يقول لك انا ساعدتك في خدمات صحيه، ساعدتك مثلا في مثلا مشكله عندك ما اعرفش ايه الكلام ده. فكان ده الاخوان كانوا بيلعبوا على كده. وكمان كانوا بيسترصدوا، يعني انا في حد من الاخوان كان في منطقه رود الفرج كان نازل انتخابات، فقلت اتكلمت معاه في مره كده، فبيقول لي ايه،
يقول لي مش قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ان العبد ان الله في عون العبد ما كان العبد في عون اخيه. قلت له ما اختلفناش، الحديث صحيح ومتفق عليه، ما اختلفناش على ده، لكن ايه علاقه ده بالانتخابات؟ قال لي انا في احتياج لمعونتك في هذه المرحله. فيعني الموضوع بيخش من اطار الدين بشكل بشع يعني. والله بعد الجوله اللي احنا عملناها دي انا عايز اقول كلمه بقى للمصريين عامه كلهم، جمله صغيره. انا نفسي اشوف المصريين بيبطلوا كذب ويحترموا مواعيدهم بس. المواعيد ويبطلوا كذب، كفايه كده بقى. فشر يعني. كفايه كده. عايزين زمن جديد، عايزين حاجه جديده بقى في البلد، عايزين نتكلم صح، يكون في شفافيه ووضوح. حلو. هو في ضم الصوت لصوت احمد، هو في نقطه صغيره هي الاهم من الكذب يا احمد، الاهم الافتاءات. مشكله الشعب المصري انه مش شعب في كل حته في الدنيا، ان الناس بره بتبقى مش فاهمه، بس لما بيبقى مش فاهم حاجه بيقول مش فاهم، لا ما اعرفش، ولما بيقول حاجه بيستند على وقائع. بالظبط. لكن هنا في مصر الناس كلها بتتكلم في افتاءات غريبه الشكل، تعرف كذا يقول لك اعرف مش ده اللي مش عارف ايه بتاعه. احمد حمص مثلا اللي خد جائزه زويل عن السلام في مصر، خد جائزه نوبل، فهو يفترض ان احمد حمص ده مثلا احمد حمص زويل، فيروح لك ايوه انا عارفه بس ده خد في حاجه ثانيه، هو مش عارف هو بيتكلم على ايه. فاهم ازاي؟ هقول لك على حاجه، بلاش فتي يعني. فبالنسبه لنا احنا يعني كمنسقين وكده، فاحنا منسقين فيها بالفعل يعني معانا في الشرابيه مع لجان شعبيه، وفي لجان شعبيه في المطريه، وفي لجان شعبيه في المعادي يمكن احمد بننسق معاها. فاحنا شغلنا على اللجان الشعبيه ان هي بجد طلعت من قلب الثوره، هي دي اللي هتحمي كل حاجه، هتحمي الانتخابات وهتحمي ده كله، وباذن الله يعني خير. حلو. احمد انا يعني متشكر انك جبتني معاك في اللفه الحلوه دي. ربنا يخليك. على فكره انا يمكن مش انا السبب في لفه الشرابيه النهارده خالص، هو طبعا محمد لان هو ابن الشرابيه وهو عضو في الائتلاف. لكن انا مش هقول حاجه اخيره او كلمات او كده، بس انا عايز اقول لك ان احنا بدانا في الشرابيه وعندنا مناطق كتير، عندنا لجان شعبيه منسقين معاها في المعادي والبساتين ودار السلام والخلفاوي وشبرا ورود الفرج، وعندنا محافظات بدانا نعمل معاها كونتاكت، ومكملين في التوعيه السياسيه، مكملين في التوعيه الاخلاقيه للناس، وان شاء الله مش هينضب. هتاخدني فين طب المشروع الجاي؟ المشروع الجاي اللي ممكن ناخدك محافظه من المحافظات، ممكن ناخدك اسكندريه ممكن ناخدك اسكندريه او اسماعيليه. انت كنت قلت لي حاجه على مراكز الشباب. احنا عندنا في مشروع جميل قوي بيتعمل في المراكز التوعيه السياسيه اسمه برلمانات الشباب، يمكن ده بيتعدى طبعا، في ناس كتير بتمتحن اليومين دول، بس اوعدك ان لو اللقاء الجاي هنرتب برلمانات الشباب بشكل مركزي، وهتكون معانا في لقاء برلمان الشباب في التيارات السياسيه اللي هتتناقش قدام الشباب بكل وضوح. يا ريت. فاحنا هنستنى. وخلفاوي 100 100 على المجهود، وشربيه اجدع ناس. ربنا يخليك والله. احنا قلنا هنعمل حاجه بس في المنطقه برضو، وبعدين مش في المنطقه هنا بس، في كل المناطق يعني ان شاء الله. ما نركزش على حاجه واحده. ماشي يا شباب، اشوفكم على خير ان شاء الله. شفنا النهارده شباب الائتلاف التصحيح والتغيير وهم بيحاولوا ينشروا الوعي السياسي في مناطق شعبيه زي الشرابيه، زي مناطق تانية. هم بداوا بالشرابيه وهيبتدوا يتوسعوا، يعني نشاطهم يوصل لمناطق تانية. واللي عرفت ان هم كمان بينسقوا مع ناس بيعملوا مجهودات زيهم في مناطق تانية وثالثه. يا ريت كل الشباب دي اللي مش بس في القاهره، في المحافظات، يقدروا يوصلوا انه ينسقوا بينهم من بعض، تبقى قوه حقيقيه زي اللجان الشعبيه اللي شفناها وقت حظر التجوال. تبقى دي القوه اللي بتنقل مصر لقدام، قوه من تحت لفوق زي ما بيقولوا.